إخوان السلام عليكم ورحمة الله. أسيدي اليوم غادي نبداو بالمبردات. المبردات لابد، وكما وعدتكم غادي نديرو لكم واحد الكوكتيل ديال بينا كولادا. فهمتي؟ قال لي واحد واش دير فيه الكحول؟ لا غادي ندير فيه السواك. دير فيه الكحول. اي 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 تيبي تشرطوا العباد الله، تيتشرطوا عليا انايا. هذا البار ديالي وتقول لي واش غدير فيه الكحول؟ ويلي هما سموه بينيا كولادا غير باش نديرو فيه الكحول ولا السواك. تضحك عليا. ويلي دابا سيدي كيما قلت لكم في اي كوكتيل لابد ثلج، ايس، الكلاصون. لابد. هذه معروفة عالميا. وغادي نديرو شوية لا كريم دو كوكونات. هانتوما كوكونات مزيانة هادي. لابد. هانتوما شوفوها اش دايرة. الله. دابا نجيبو شوية الماء. ها هو الماء. لابد كوكونات اسيدي. ومن بعدها غادي نديرو اناناس، لو جو دانانا. هو غادي نخوو تاني شي حاجة، غنديرو جوج كيسان باش المراكي ميطيحوش لي ريوغو. غنديرو جوج كيسان. فهمتي؟ نحيدو علينا هذا. ها الكوكونات شتيها الكوكونات هاي مصورة. ها البانابو اناناس شتوه. ها هما حيدناهم دابا من هنايا. غادي نديرهم في هاد الجهة هادي. لأن البرمان خص ديما يكون نقي، ديما عند البلاصة نقية. منين دابا غادي نجيبو شوية العبار ديال، غنزيدو فيها شوية ديال الملابو باش نعطيوها شوية القوة إضافية. ها هو الملابو. غنديرو واحد العبار. ها هو غنديرو فيها شوية العبار ديال الملابو باش نزيدو فيها نعطيو هاديك ما كنعرفو شناهي. وهذا الرم بلون باكاردي. وكاينين دو فيرسيون، كاين اللي تعملو دارك رم قوي. فهمتي؟ وحنا نديرو البيض. فهمتي؟ هانتوما سيدي. وكاين اللي تعمل فيها شوية جو ديال اللايم، الحامض الخضر. يا سيدي دابا حنايا يلا سيدي نقيو هادشي. زوين هادشي. الله. نحيدو غادي نديرو هنايا. ايوا سيدي. وغادي نديرو الآلة. هادي تقولوا ليها هاد الآلة تقولوا ليها والله ما عرفتش هادي هي كويدايزر. عندها سمية ولكن ما عرفتش. ما نديروش البيبليسيتي. هو تنديرو هنايا كما القاعدة. ولا نزيدو شوية الليكور. ديال مبقاش بزاف كيفاش نديروه. اوكي. الله سيدي بسم الله وتوكل على الله. نسدوها بزيادة باش متاهلة ونديرو هنايا سيدي. هانتوما وسمحوا لي على الصداع. نوجدو الكاس. معليش. نحيدو هنا نحطو هنايا. هانتوما تشوفو دابا غادي نديرو فوالا. هاهي
هو هادشي مصوب على حق طريقو كما قلنا كما اتفقنا. نحيدو علينا الماكينه لان هادشي ديال الكهرباء، نبعدو علينا فهمتي لان هادشي خطير فهمتي. يلا سيدي نحيدو من هنايا، فوالا نحيدو الآلة من هنايا نحطوها في شي محل يكون امين. هذيك السيدي ديك الماكينه اللي يسموها البوليت فهمتي. هادي تيستعملوها الدراري ديال هذاك الميلك شيك، داك البروتين اللي تيشربو الشباب. هانتوما سيدي ها هو الكوكتيل اللي وعدتكم به، هذا بينيا كولادا. هانتوما سيدي ها هو. وي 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 وي. نجيبو لها واحد الآلة. نجيبو هاد الآلة هادي باش هيا فوالا. بسم الله. مانيفيك. هانتوما سيدي صافي ها هو سيدي لا بينيا كولادا. هانتوما وكل واحد والذوق ديالو. بغيتي تدوبليو هذا ديال مالابو الباكاردي نتوما يعجبكم. اما هو الريسيت، لا روسيت هي اسمها جو داناناس. الا ما عجبكش شد الاناناس كلها، قطع طروفه وخشيها في الماكينه مع الكلاصون والكوكونات. شجري ديال الحكمه اللي فيها داك الكريم. ايوا سيدي ودير فيها شويه الباكاردي ولا الرم والمالابو زياده وانت عندك هذا ما مطولش بهضره. دابا نرجعو للمواضيع ديالنا. ها انتوما انتوما شوفوا ها الفراخ باش نديرو العرس. هما شتيهم هادو كانوا في الفريغو. منين جابو اسمو المروكي من مشى اسكتلندا، قلت لكم خشيتهم في الفريغو. دابا خرجتهم، غدا غادي نريشهم وغادي سيدي نديرو واحد الكاسرول. فهمتي ها واش شتيه 6 فراخ شتيهم جاوهم ليا. ديك الساعه ما كانش عندي الوقت. ايوا خبيتو خشيتهم في الفريغو. ايوا خرجتهم للباح بالليل وخرجتهم على برا وعلقتهم باش ما ياكلهمش ليا ولد حرام الدين والثعلب. ما عرف دين واش ما تقول ليه عايش. سيدي حنايا دابا غادي نقيو الدنيا وغنبداو نخدمو المصالح ديالنا. قال لي واحد قالوا لي واحد قال لي علاش الملك ما عفاش على صحاب الريف وصحاب اسمهم هذوك زاكورا وجرادة. اخي هذاك الشيء ديال العفو فيه التقوليب بزاف، وانا ما باش ندخل التقوليب فهمتي. اش ما عفاش عليهم حنا قلنا عليه يعفو على كل شيء. ما كراش يعفو لي على المروكي بعد مني فهمتي. ولكن ما هادي دابا غادي يقولوا لي لازم تتكلموا على حقوق النساء. حقوق النساء شنو حقوق النساء؟ فهاد الحكومه ديال المسلمين ما كاين لا حقوق النساء لا والو. هادي راه عندها الزرع فيه عليها الملك
فهمتي؟ حقوق النساء اش من حقوق؟ واش عباد الله هذاك اسمه هذاك الكحل هذاك اللي مجوج مع الكسالة، هذاك عباد الله عطى لمرتو 30 مليون. اشنو اشنو 30 مليون؟ دابا غادي ياخذ تقاعد، التقاعد شنو غادي ياخذ تقاعد في تقريبا في شي مليار. هذاك التقاعد هنايا خصو يقسمو مع المراه الاولانيه. كون كانت هنا في الانجليز المراه ديالو اللي كانت لها تبعو في البونسيون في لا روتريت. شي العداله، هذه العداله. ها قال عطيته 30 مليون. اش من 30 مليون؟ اش من 30 مليون؟ هذاك الدراوي هذاك، فهمتي؟ تصور دابا نتايا دابا غادي ياخذ داك التقاعد، غادي يصرفوا على وحده تلاقى مع السيمانه اللي فات، ومرتو خصها تنوض دير شي محامي وتدعيه باش تاخذ ليه النص في التقاعد، فهمتي؟ ملي كان هو باقي يتزندق، شكون كان مقابل الولاد؟ انايا كنت في البار، فهمتي؟ سمعتي؟ ايوا هذا هو العداله. يقول هما قال حزب العداله والتنميه، ما كاين لا عداله لا تنميه، ما كاين غير الشفارت. قال لي داك العروبي بوصنداله غادي يمشي بالحرام خد التقاعد. داك البراح القديم تا هو هذاك يمشي يقلب الكرة على خدمة إذا لقاها. ها ولا يمشي يتمقلع. أنا نقول لك، تقول لي العدالة ما كانش في 56، شكون كان في 56؟ هنايا. ها تا واحد ما بزز عليهم يدخلوا الحكومة، الحكومة، فهمتي؟ إذا دخلوا الحكومة خصهم يقوموا بالشغل. إذا خلصوهم حنا نخلصو ويقوم بالشغل. ماشي يقول لي أنا الوزير أنا البرلمان، تقود أنت ولا الوزارة ديالك ولا البرلمان ديالك، فهمتي؟ هذه غير حيدة. قلنا لك شحال من مرة بلا نبدا قبل ما نبدا نخسر الهضرة أنا نقول لكم هنايا، فهمتي؟ ها نتوما غادي نعطيكم هذه اللي ما يعجبوش هذا البرنامج ما يتفرجش فيه، فهمتي؟ ونفضيوها، فهمتي؟ والشعار ديالنا كيما قلت لك خدم ولا قود. هادشي اللي نقول لك، ما كاين لا وزير ولا وزيره ولا مستشار ولا مستشاره ولا وزير الاوقاف ولا وزير البنوك، ما كاين والو، غير تخدم ولا قود، فهمتي؟ تنخلصوك خدم. الا ما كنتيش قاد على الخدمه قول لنا علاش، خرج عمل ندوه صحفيه وقولها. ما غادي يخشوك في الحبس، الا خشوك في الحبس وجي اخوتو يخشوك في الحبس وغادي يخشونا كلنا في الحبس. إلا كنتي في الوزاره ديالك وما عندكش الفلوس من عند الماليه باش تمشي الوزاره ديالك، قول لينا بال علاش، اشنو هو العطب اللي عندك في الوزاره ديالك باش حنا نخرجوا نفهموا، لان حنا ما قارينش. خصك تفهمنا. ياك عندك الناطق الرسمي، الناطق الرسمي وزير الثقافه ووزير هذا والاعلام وهذا ملي عطاو الاسئله قال لي ماشي بحال بكري ما تنجاوبش على الاسئله، وقال لك عنده الماستر والماجستير وهذا عرفتي دوك هذوك لي ماتير الساهلين، سوسيولوجي فاكولوجي هذا هادي ياخذوه هنايا. وانا نمشي يعمل لي شي حاجه قال لك عنده الماستر ماجستير دكتوراه تقود. جاوب على الاسئله ما تقول ما تجاوبش. داروك الناطق الا كنتي ناطق براح، الا كنتي براح اطلق وقول لينا وجاوب الاسئله، ماشي تقول لا ماشي في الميدان ديالي ما عنديش هذا ماشي بحال بكري تقول. اش تقول؟ وزير الثقافه اش من ثقافه الثقافه اش من ثقافه؟ ما طفقتي ما تقفتي داك الركعه تقفنا هنايا. اسمحوا لي ناخذ واحد شويه بينو كولادا. الله هذا وزير قالك الناطق جديد، ما عنده ما ينطق. كان المغرب مشي بكري غير بالبراح، كان البراح يخرج يقول لا اله الا الله محمد رسول الله يا عباد الله،
راه القايد غادي يمشي يصلي صلاة الجمعة وسير تلقاو ليه في شارع الفيدا. شوف هاد القحبة، كان القايد هذاك العامل تيمشي بالكورتيج بالطوموبيله وبلي موطار غادي يصلي صلاة الجمعة. ديك بكري كانوا غامقين علينا العامل. هذا علاش من العامل حيد دير مو كاع الطوموبيلات، عطيه بشكيطه ولا قول ليه يمشي يشري طوموبيله راسو. ديما جنات ما كاين لا والو. ديك الوقت هادشي تضياع الفلوس. وعلى الاخر يقولك ما عندناش البرا ديال الجلبه باش نجلبو لك باش ما تجهلش، ولا باش ما عندكش الكلب ولا عندك الكلب هذا. هو سي الصحة عنده الطوموبيله وعنده الطوموبيله ديال مرتو وعنده الطوموبيله ديال ولدو المدرسة ليكول بريفي، والشعب ما عندوش لامبيلانس وصلو. قالك كاين اسعاف الوطني وهاد القحاب دور معانا ياك نتوما خدامين بالاعمال الخيريه، دور معانا باش نديرو المازوت. ها هو هاد القحاب. السيارة عطيها اليوم الكروا روج ولا شي منظمة عالمية وديرو الحال تيبيعو فيها، ولا داك القايد شادهم مخبيهم عنده في اللور. ونهار يموت شي واحد خصو يخلص، تيبيعو يشريو وتا واحد بغا يتكلم، تا واحد ما بغا يتكلم. الو باكي تا شفار تكلم معاه تقولك صاحب المال، تكلم معاه يقولك صاحب الهيمه، تكلم معاه يقول صاحب البهيمه. هذا شكون هذا ولد خت الجميع. شكون هذا اختو هي الحموشي. هذا غادي هما كاين تيخلعوا فينا هاد القحا، تيخلعوا فينا بهذا السميات. ايوا هادشي خصو يتحيد، خصنا نحيدوه من المغرب، نحيدوه كما خصنا نحيدو الجامعة ما عندنا ما نديرو ديال مال الجامعة فيها غير التحرش الجنسي على الشباب الأطفال. هذيك الجامعة الملكية المغربية ديال كرة القدم اش من الكرة تعطيو الملاير هاد الحرام. شوف تعرف العنصرية، يجيبو اونطري المغرب يعطوه ربع ثمن، يجيبو واحد من الخارج يعطوه الملاير. شو هاد القحاب مروكي تيحقر مروكي اش من الكرة ما عندنا ما نديرو ديال الكرة والو. الكرة ملي كان الملك الحسن الثاني مقابلها راه مشاو لمكسيكو وجو مشاو لهنايا ومشاو لفرنسا هذا، وكان تيجيبو النتائج. ولكن كان الحسن الثاني تيبرقق علم هادي. ودابا نتكلمو على محمد الخامس، محمد كتعجبو هذا محمد السادس تعجبو داكشي ديال السكيتشات حتى لولدو هذاك صاحبنا الامير قول يتكلف بالكرة. الكرة ولاش فيها داك قجع الشفار 82 مليار عباد الله، 82 مليار يمشي يشري برشلونة كلها. فهمتي تا شفار نقولك تا شفار ما تبقاش تناقش معايا هذا الموضوع الله يرحم باك. انا خرجها باش يضربني البرد شويه وندير واحد بينا كولا. فهمتي اجي هي كوب لي كاس ديال البينا كولا، شرب يبقى تخرج فيا عينك، تضربني بالعين، يضربني بالعين. قال لي واحد الصلاحيات مع المصطلحات واش بحال التساطيح. شنو هو التساطيح؟ ايوا ما عرفتش شنو التساطيح. تيدي يصالحوا معايا قال لي لا الصلاحيات لا هي ماشي مصطلحات. وانا نقول لك التساطيح في الترجمه اللي تيبقى تجيب لي الكلمات تخربق لي انا مخربق ديجا. قال لك الناس لا انت تتخربق. ايوا من نخربق واش باغي؟ ما نكذبش عليك، انا باقي عاد التخربيق نهار كل ولي نخربق. فهمتي 55 عام و5 شهور في هذه الدوله هذه في المملكه المتحده باقي عاد التخربيق، والحمد لله الفورميلا ديالي ناجحه. قال لي تتخربق لا وانت كاع باش تقول لي اللي يعيش معاهم في المغرب اش يديروا هذا؟ قال لك باقي عاد التخربيق الحرام. الاملاك تياخذوا الاراضي الشعب ياخذوا تيبيعوها ولا القحاب بعضياتهم. دابا فيما كان شي حاجه تيشدوها. دابا حنا كيما قلنا هذا شكون هو هذا عزيز العمري وعبد العزيز العامر، هذا ولد الحرام اللي كاين في المجلس البلدي. هذا قال لك خصو يمشي ولا يرجع يتكلم مع الملك ويرجع لنا البيسين ديالنا
واش عيب الدار بيضاء فيها 5 مليون ما فيهاش مسبح بلدي. خلينا من لي بيسين بريفي هذوك اللي كاين في لاكوط، هذوك كلهم تابعين الجمعيه الاسلاميه ديال العلويه الاسلاميه، كلهم هذوك كلهم تيخلصوا كرا لك الجمعيه، فهمتي؟ في خبارك نقول لك من هنا مانيش. الا حنا بغينا مسبح بلدي تابع عمالة عين السبع ولا عمالة انفا ولا عمالة كريم بالمسيك ايوا ديال بالمسيك في اخريه ولا يضرب العود مانيش. نقول لك، فلهذا يا اخي المغربي نقول لك بحال دابا خصنا يا البيضاوي نوض نقول لهم ارجعوا لكم لابيسين ديالكم، راه خصنا لابيسين مينيسيبال يرجعوها لينا، يرجعوا لنا لابيسين ماشي يهمقوا علينا بناو الجامع. انا كون عندي القوه. هذاك المسجد ديال الحسن الثاني عرفتيه، غادي نسدو وندير هذاك ونرجع هذاك الحسن هذاك نحفرو ونرجعو لابيسين كوفيرت بحال داكشي ديال الرومان والترك هذاك بالخام ولا هذا وهم راسك فهمتي، مع ديك القبه الفوق وجاي على شاطئ البحر. الناس يخرجوا يتشمشوا في التيراس ديك الساعه تما، ندور بها الشجر وندور بها هذا وندير فيها واحد البار ولا واحد التيراس والناس تما ولا بيسين. هذاك المسجد الحسن الثاني ورجعوا مسبح الحسن الثاني، لان شنو ما دير فينا والو. شحال تصليو فيه مره في النهار ومره في السيمانه، نضيع الوقت. خصنا نحولوه نطلعوا لها الفوق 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 الفوق. شي داك المارشي ديال الدجاج اللي كاين اسمها ديك الناحيه هذيك الحي المحمدي، هذاك المارشي ديال الدجاج نسدوه ونديرو فيه جامع تما. ما بغاوش الخنز ديال الدجاج، دابا غنجيب لهم الخنز ديال بنادم. الله على كوكتيل التسريحيه هذا فيه المنفعه هذا الكوكتيل. اي واحد يقدر يصوب في دارو. عقلوا عليها اناناس، ولكن خصك تكون عندك الماكينه. الا ما عندكش الماكينه شد ديك المولاه هذاك ودير فيها كلشي ودور وطحن واشربوا. ما عندكش ولا ما عندكش عصير ديال الاناناس وعصير هذا وخلطهم اشرب مزيان. الله. وهاد الكوكونات تلقاهم عند الشينوا تيبيعوه، تيبيعوا ديك الطايكاري تعمل فيها الكوكونات. هادشي اللي كاين اخويا. ما نطولش عليكم بزاف لان ما كاين والو دابا ليله الجمعه. خصني نفرح الوالدي على ربي يهديه، وخصني نمشي نوجدو الحديث ماشي الحديث لا الخطاب ديال الجمعه خصنا نوجدوه، لان عندنا واحد الموضوع نتكلموا عليه، موضوع اجتماعي نتكلموا عليه غدا. لان هذاك فهمتي، لان بنتوما في صلاه الجمعه ما فيها والو، غير تبرقيق ولا حتى شي حاجه. ما كاين يمشي يقولك حقها الشركه الفلانيه المدير ديالها خون هالي خون وهالي خون ودعوا معايا عليه ما تيقولوهاش. تيقولك خلي ديك اسمها ساكته باش يقولوا بالعربيه غادي يتكلم. خلي حتى واحد ما تيقدرش ياخذ الانيشيتيف ويديليغي ويمشي يعمل البحث، فهمتي؟ ما كاينش والو. دابا حنا هاد السيمانه جوج سيمانه باش راني نشوف داك اسمو في السوشيال ميديا، هذاك اسمو مون بيبي غلاما سيمو داخلين خارجين هما داروا هادو ما داروا والو. واش داروا كاع كثروا داروا اسمو تقودت معروفه من بكري. شنو ودابا عطينا واحد الدعايه كثيره مع هادشي ديال هاد الماكله هادو الولاد، هاد المصائب هادو فهمتي. ايوا الدراري ديال المغلف مابقاش البان دوك الدراري ديال المغلف، مابقاش. اش وقع لهم كيما ريبوا بلدان المغلف تا هو شدت فيهم ديك العافيه ديال الديبو ديال الطوبيسات. وتحيه ولد المغلف. انا المغلف تزاد فيه تما، تزاد فيه في 1950 في 51 خرجت
دوز فيه 40 يوم، 40 يوم اللي دوز هذاك. انا نقول لك، ماشي نقول لك، امي اللي تقول لك، امي اللي قالت لي باش نقول لك. قالت لي جاب هزاني بحال في يديها وجايه في الكارو، من الكارو نضرب غلف حتى لدرب بوشنتوف. ديك الساعه كان ذاك الحاج بليوت الله يرحمه، الحاج بوشنتوف هذاك، هو اللي جرهم كاع الطبقه ديالو، ملي مشى الارض تما وبدا يبيع لهم. ايوا مشاو ولاد درب غلف الوالي داكشي، مشاو شراو تما وبناو. وتحولنا. نقول لك، نقول لك ماشي نكذب عليك، انا نقول لك الصراحه. انا عاودوا لي ما كنتش عارف، انا كنت صغير، هما اللي عاودوا لي. امي قالت لي هزتك وليدي في يديا وغاديه في الكارو، والباكاج ديال الدار في اللور. هذيك الساعه ما كانش ديك اسمه ريموفو فان لا والو، كان هذاك كريستوف ديال لاكلاص، عقلوا عليه بالعود، تيفرق لاكلاص على الجزيره. شكون اللي عقل على كريستوف؟ الضربي يعقلوا على كريستوف. شكون اللي يعقل على الكاتش في لافوار؟ باقي تعملوا الكاتش في لافوار باش يقولوا الريسلينغ. كان الكاتش، كان هذا عنتر ميمي المارتينيكي، هذا فيه كان قصارى. الوالد كان يدينا تما تقريبا ماشي فين ما كان الكاتش نمشيو لافوار. دوز قصارى مزيان والضحك وهذا، وضربني ونخرجوا ما بقاش دابا ديك الفراجه. ما بقاش ديك الفراجه. ايوا شكون اللي عقل على الكاتش في لافوار؟ ودي خلينا نبدا نتفكر الضربي دا تنتفقس. قال لي واحد جا ضربني، قلت له قبل جا ضربني تخشيني في عكاشه. الله، لا ما غادي صافي. وحلنا هنايا، ولادي هنايا، كلشي هنايا، فين عندي ما عندي فين نمشي. قال لي واحد توحش الكسكسو، تقاول انت الكسكسو نصاوبو بخف، ما بقاش كاين لعبه. سخن هذا، دير بغرور، دير هذا فوار، دير هذا ودير ديك الخميره. قال لك اللي هذاك ما يفور واش يقولوا له. ماشي قديم دابا كلشي التكنولوجي. نقول لك ما عليناش. فالي اخي المغربي خلينا اليوم شويه عيان، فهمتيني، كاين العاده. دابا تنخمم دابا خصني دابا غدا مع الصباح نفيق بكري، قبل ما نجي نعمل الحديث نقي دوك الفراخ، نقيهم وغادي نحيدهم ونحيد لهم هنايا هادو لي سيبريم، الصدر ديالهم نحيدهم ونمارينيهم في الروج، فهمتي، نشد قرعة الروج من هنايا. ومع لو تان والثومه والوريو ورقة سيدنا موسى ولا سيدنا عيسى هذيك. ونبيتهم في الشراب، وما نخشيهمش في الفريجيدير، نخليهم في الكراج، نغطيهم ونخشيهم في الكراج باش يكون تما ديك البروديه زوينه الكراج، باش مبردوش باش الله يتمارينا فداك. ونصوب واحد الكاسرول. دابا الحال البرد خصنا نبدا ناكلو داكشي ديال التغماس. ودوك الرجلين غادي نخليوهم، غادي نفورهم نطيبهم بالماء مع العظومه، فهمتي، ونشدهم ونحيد اللحم ديال الرجله ونصوب دي كروكيت ولا الدومبلينغ. هو ما نعرف شنو هو الدومبلينغ، قلبوا عليه في الديكسيونير في جوجل. دابا خلينا الله يرحمك، دابا قلنا لكم هذا، غنجيب لكم شويه باش تذوقوه، غنجيبها لكم، فهمتي. يلاه سير الله يعاونك. وراك واحد الكراك. اليوم ما تكلمنا على والو، بقينا نقرقبوا لنا، ما قلنا والو، ما قلناش حتى حاجه مفيده والو، ضيعنا الوقت على والو. وانا جيت هنا باش دابا شوف، دابا قال لك واحد ندوزو بك الوقت. خويا ما دوزي هذه الزمان، فهمتي، هذه الدنيا، دوز بها الوقت وندوز بها. انا من كل مره كنمشي تنجبد التليفون ونبقى نعيطوا عباد الله، تلقاو شي واحد ما عنده ما يدير، تنجي تنخلصوا عليه الشراب ونبدا نقطعوا به الليل كله. انا مرة كنضاربوا، فهمتي، انا وياه بحال باش نديرو نجيب معنا شي واحد بحال شكون اللي قال ذاك البرنامج ديال خالد من الشبال الله يرحمه، ضيف الاثنين،
your last order please, your last order، فهمتي؟ نعم. تنجيبو شي واحد ضيف، نجيبو حق هذاك اسمه بريكسيت، قال لك اتفقوا، واخا يتفقوا معاه على الدين، هادوك لي زيرلندي ما باغيناش، هادو لي ترافاييس ما باغيناش، ايوا نهار السبت غادي يمشيو البرلمان هكذاك بحال، وانا غادي نكون تما حاضر، انا شخصيا انايا والمروكي غنكونوا حاضرين تما، لأن تاريخيا اش يوقع، اذا صوتوا عليها لا، اما دوزيام ريفيروندوم ولا ليزيليكسيون، ولا بوريس يمشي بحالاتو. هادشي اللي كاين خونا المغاربه. يلاه سيدي اشرب وقول بحالك صافي. لا باش ندير معك الوقت، عيان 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 عيان، فهمتي؟ ليله على ليله، ليله على ليله، فهمتي؟ واخا يكون خلي نضرب لك النقص بلا الاول. يلا شرب وقول، شرب، تصدى عليك الري. اخوان المغاربه تصبحون على خير، ما تنساوش باش شنو هو تشاركوا، سبسكرايب، ابوني ابوني، و بارطاجي، شير، كليك لاك، وتصبح على خير. وعاود نكررك، ما تصدعنيش نتايا، شرب ماسك نتايا. قال لي واحد تشرب البيره بزاف، ضربتونا بالعين، شربنا البيره بزاف، قلنا شربنا الروج، قلنا شربنا هذا الويسكي، يقول لي سكيري، ما عرفنا والو حنا واش حنا سكيريه ولا ماشي سكيريه، تاهمينا على والو. ولا تقول الكافر، اش من الكافر؟ الكافر هو نتايا، الكافر ما كاين الكافر قدك نتايا، قل ملك ما تاكلش معايا انايا، هذا سير قلبك على شي كامل يصوبوا.